دائما يشسورني ويسوي لي شعري. يا اول ما ليش سمير؟ اليوم كنت احسن اماني. هو من وين ذاك اليوم انا ما عرفت اسوي شيء. ليش سمير؟ احسن. فهمتني الفيديو. واحنا ثلاث حلوين مو سمير؟ سمير. طبعا شعري شعري جميل ما شسورته جيدا. ما دائما هنا اجيت شعري. طبعا تاخرت عليها كومة قلت راح تقتلني. بقى منو؟ يا صديقة. يا صديقة. شلون حبيتي حبيبتي؟ انا صديقتي مغادرت بي. مساء الخير، مساء الورد، مساء العافية. صار لي هواي محاكية وياكم وأعرف أخباركم، مشتاقة لكم كلش هواي. أشكر كل التعليقات اللي إجتني، ما تتصورون ايش قد مسجاتكم تفرحني وتنطيني power. وقتك مريم، وقتك. المهم بس أنا قاعدة منتظرة ميناس السهيل وشيماء قاسم، عندنا شغل إن شاء الله يا رب نتوفق، ادعوا لنا. طبعا اكو شغله هي تخص الجمال وهيك شيء، انا محضرة بها مفاجاة الفانزاتي، انتظروها قريبا راح نعلنها هنا. يعني قريبا هي هاي الشغلة بوم، يعني تخيل الناس اللي راح تنضغط. يا صديقه الله يساعدكم، الضغط راح يصعد الف. اي والله يحتاج لكم ليمون. يعني تخيلوا الخبر اللي ضامت لكم اياه شنو؟ تخيلوا. بس ما شنو؟ ما اقول. طبعا جيت هي منتظرتني وتنزل سنوات انتظرها، قلت الله رنين هسه اجي القاها معصبة، بس لقيتها كلش انجليزية كلش، بس لقيتها كلش هادئة. قد يحجون عليها ورنين ورنين، بس طلعت انسانه كلش هادئة ولعابيه هيك كيوتيه، باعوها باع البراءة. لا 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 متسطط وهيك شيء، انا محضرة بها مفاجاة الفانزاتي، انتظروها قريبا راح نعلنها هنا وهنا. طبعا بعيدا عن الشغل اللي هسه احنا قاعدين منتظرين ميناس السهيل بيه، اكو مفاجأة كلش حلوة لشيماء قاسم. اعتقد هذا الموضوع راح يضوج عالم. خبر بس ما شنو؟ ما خبر لا نقول لا نقول شيء. لا لا ما نقول، ما يصير، كل شيء بوقته حلو، الا انا كل الاوقات حلوة. ميناس ليش تحكي علي؟ شيماء انتقدتك انا ما حكيت. لا حكيت علي ميناس. ملكة ملكة. شوفوا منو اجى؟ ابو المشاكل، ما مبقى واحد ما يحكي عليه، ماكو واحد يحبه. شيماء تحبيه؟ والله ما اعرف. ابراهيم ياكل فتق فيلم جاء تليفون. سالف مع عمار، سالف سالف سالف، اريد كل سالفة عندك بقلبك تسولف.